السلام عليكم مشاهدين ديالنا، مشاهدات ديالنا، مرحبا بكم مع الشيف حماد. اليوم غنقدم لكم واحد السلطة من الاول حتى الاخر. تشاهدوا les ingrédients ديالها اللي غنديرو فيها. نتمنىكم تدعمونا ب abonner، j'aime، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم في انستغرام، تيك توك، فيسبوك، page فيسبوك، يوتيوب. مرحبا بكم مع الشيف حماد، غنخليكم معايا. هنا كي كتشاهدوا l'aubergine، courgette، les poivrons coloris، فران هادو كيدخلوا كي كتشاهدوا معنا. نزيدو دابا الخيار مع ال vinaigrette والبصل بهذا الشكل هذا. كي كتشاهدوا اللوبيا بهذا الشكل هذا، l'haricot بهذا الشكل هذا مسلوقة مارينيا، pommes de terre بهذا الشكل هذا مسلوقة كتمارينا حتى هي بهذا الشكل. هادو penne مسلوق فيه ال jambon، فيه tomates cerises، les épices ديالنا بهذا الشكل هذا كي كتشاهدوا المشاهدين ديالنا. بروكولي بهذا الشكل هذا. بعد كنزيدو شوية ديال ال laitue بهذا الشكل هذا، نزيدو ال thon، crunch وال carottes بهذا الشكل مسلوق. كتشاهدوا معنا الشكل النهائي ديال la salade ديالنا. غنزيدو دابا une petite couche ديال l'avocat، l'avocat بهذا الشكل هذا. كي كتشاهدوا المشاهدين ديالنا الشكل النهائي ديال la salade ديالنا بهذا الشكل هذا. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتدعمونا ب abonner، j'aime، وصلكم الجديد ديالنا. salade ديالكم بهذا الشكل هذا كاملة ال ingrédients ديالها من الاول حتى الاخر. الشكل النهائي ديال la salade ديالنا مع الشيف حماد. نتمنى ب abonner، j'aime. شكرا بزاف للمتابعين ديالنا والمتابعات ديالنا على الاهتمام ديالكم والتواصل ديالنا معنا. كنشكركم بزاف ايها المشاهدين، وشكرا بزاف للناس ديال التيك توك، ديال فيسبوك، ديال انستغرام، ديال يوتيوب. مرحبا بكم ديما مع الشيف حماد، تنحاولوا نجيبوا لكم الجديد كي كتشاهدوا. هذه ال salade velouté بهذا الشكل هذا، والصحة والراحه. مرحبا بكم مع الشيف حماد و l'équipe ديالو، تنشكروها ديما ما تنساوهاش. شكرا.